السلام عليكم. لاباس بخير. اليوم غادي نشرحو البون فيش دو بون دو كوموند فورنيسور. فيش دو بون كوموند فورنيسور. دونك طبيت الموتو باس غلط، داكشي علاش مدازش. دابا طبيت الموتو باس صحيح هو يدوز. فيش بون كوموند فورنيسور ممكن ندخل ليه من achat fournisseur, information bon de commande fournisseur, passer commande auprès d'un fournisseur, historique دي بون دو كوموند فورنيسور. يعني historique يعني من التاريخ حتى التاريخ جيب ليا كاع لي بون دو كوموند اللي دوزت عند جميع لي فورنيسور او فقط اللي خاص بهاد لي فورنيسور. دونك ان اكزومبل، هذا هو فيش بون دو كوموند فورنيسور. دونك نوفو تعطينا اوتوماتيكمون كونتور في الريفيرونس. الا كانت لا دات ديال اليوم اللي بغيت نباسي فيها الكوموند ندير كليك على دات كوموند، الا كانش نمسح وندير لا دات ديالي. تنشوازي الفورنيسور اللي غادي نصيفط ليه السلعه، تنشوازي الفورنيسور اللي غادي نطلب من عنده السلعه، عفوا تنشوازي الفورنيسور اللي غنطلب من عنده السلعه. بطبيعه الحال نفس لا ميثود ديال الدروس السابقه، يعني ريشيرش لا ميثود 1 و 2 لا ريشيرش 1 و 2 باش تشوف الارتيكال. مثلا هذا بنطلب منه مثلا 10 اونطري. عاوتاني مثلا هذا الارتيكل هذا شي ارتيكل اخر، تندير انا اسباس وتنعاود نرجع وتنطلب لي زارتيكل. مثلا هذا بغيت منه 7. لاحظ واحد الحاجه، ان فوا تنعيط على الارتيكل تيجي بيه حتى البري داشا ديالو، ولكن هذاك البري داشا كما كنت لكم في دروس قدام انه بري داشا باغ ديفو من عندي، يعني ماشي شي بري داشا صحيح. دونك ماشي بري داشا صحيح. دونك مثلا هذا واحد. المهم طلبت من هاد الفورنيسور، طلبت من عنده هاد ثلاثة ديال لي زارتيكل، والتوتال الشيفر دافير هو هذا. هنا ممكن عاوتاني لا غلط نموديفي لا لين او نسوبريمي لا لين، يعني تنسيليكسيوني وتندير سوبريمي لا لين او تنسيليكسيوني وتندير موديفي لا لين. ولا بغيت نزيد شي ارتيكل اخر ممكن نزيد ارتيكل اخر. صافي 8 اونطري. صافي الا كملت على لي زارتيكل اللي بغيت نكوموندي تندير فاليداسيون. هذا هي فيش انفورماسيون بون دو كوموند فورنيسور اجوتي. اوكي، عندي هنا نوفو موديفي سوبريمي ريشيرش، يعني انا بغيت نقلب على هذا البون دو كوموند، ولا امبريمي يعني امبريمي بلوس بري، يعني نامبريمي هذا البون دو كوموند ولكن يافشي لي البري داشا، ولا يعطيني عاوتاني لو شوا امبريمي هذا البون دو كوموند سون بري. و لي بلوبار امبريمي هذا البون دو كوموند سون بري. علاش؟ لان لي بري ديال لي زارتيكل ممكن يتزادوا ممكن يتنقصوا. مثلا واحد الارتيكل شاريه ب 500 درهم، بغيت نعاود نكومونديه وصل 450 درهم. دونك انا ما غاديش نكون غبي ونقول الفورنيسور صيفط هذاك الارتيكل راه تتحسبوا لي ديما ب 500 درهم. خاص الفورنيسور تكون عنده المبادره، وفي حاله لا دار واحد لا روميز وحسبوا ب 450 درهم حتى انا خاصني نستافد من هذيك الميزه. دونك تنقول امبريمي سون بري بهذه الطريقه. ديك الساعه ندير لونتيب ديالي انا، ولي زانفورماسيون السيستيم تيخرجهم من السيستيم. numéro de bon de commande, la date, le fournisseur شكون هو, référence destination, quantité. ممكن نامبريمي بي تي اف ونصيفطو بار ايميل. وهذا فيك بري البون دو كوموند لي بري وبري يونيتير تي تي سي. هذا الفيش ديال البون دو كوموند. دونك غادي نمشيو دابا ليستوريك ديال لي بون دو كوموند، ليستوريك دي بون دو ليفريزون دي فورنيسور. هذا هو ليستوريك ديال لي بون دو ليفريزون ديال عفوا ليستوريك ديال لي بون دو كوموند فورنيسور. دونك تنقول السيستيم من هذا الطريق حتى هذا التاريخ. قلت للسيستيم من هذا التاريخ حتى هذا التاريخ جيب ليا كاع لي بون دو كوموند اللي دوزت عند جميع لي فورنيسور، وممكن امبريميهم ليا.
يعني طلبت من السيستيم بانه يجيب لي كاع لي زارتيكل اللي دوزت عند جميع، يعني اللي كومونديت من عند جميع لي فورنيسور. هنا غيرت الشكل ديال لامبريموند من اوريزونتال فيرتيكال، دابا من فيرتيكال اوريزونتال. دونك تندير امبريمي هيستوريك. كاين واحد لوجيسيال تابع لوجيسيال جبال ما انستاليش هنا، ما انستاليتوش. هو تيتحكم في لامبريسيون وتيردها من اوريزونتال لفيرتيكال والفيرتيكال اوريزونتال. دونك هذا من هاد الطريق حتى لهاد الطريق. ستورك دي بون، ستورك بون دو كوموند فورنيسور، نمرة البون دو كوموند، لا دات، الكود فورنيسور، السمية ديالو، المونطو اللي طلبت تاع السلعة، ولي زارتيكل اللي طلبت. عاوتاني بون دو كوموند اخر، لي زارتيكل اللي طلبت، بون دو كوموند اخر ولي زارتيكل اللي طلبت. هنا عاوتاني ممكن نقول فقط لا يجزيك بخير، بغيت فقط من الطريق حتى لهاد الطريق شحال طلبت ديال السلعة من عند هاد الفورنيسور بوحدو. هنا كاين امبريمي هيستوريك بلس كود فورنيسور. دونك هيستوريك بون دو كوموند فورنيسور، من طريق حتى للطريق، المسائل شحال طلبت تاع السلعة، التوتال ديالها كنتي طلبت 26، والشيفر دافير هو هذا توتال جينيرال. ممكن امبريمي هاد الانترفاس عن طريق لامبريسيون لانترفاس. دونك فيرمي. وشكرا بزاف، وسمحوا لي بزاف على هذا الازعاج وبعض الاغلاط اللي تندير في الشرح ديالي، لان عندي واحد شويه ديال لوطخاك. وسمحوا لي بزاف وشكرا بزاف بزاف، والسلام عليكم.